سهلا. والله ما فيهم كلمة واحدة. هاي الحفاوه. يبي لهم كتاب كامل. هاي الحفاوه بعد الاستقبال، هذا الاستقبال. اي والله، اي والله، الشعب يعني هاي المشاعر، تنظيم حلو، فعاليات حلوة، ما شفنا الا الفعاليات الحلوة والله. والله وتستاهلون احسن من كذي، واحسن من التنظيم هذا، واحسن من البطولة هذه ان شاء الله، منها للاعلى يا رب. بس عرفت العراقيين؟ نعم والله. وصلت الصورة؟ والله وصلت. ايش كنتم ماخذين نظره مثلا هذا الاعلام كان يوصل رسالة؟ والله شوف، احيانا يعني تشوف اعلام محارب. نعم. لكن اللي شفناه غير ما سمعناه. غير ما سمعناه، اللي شفناه غير ما سمعناه. وكلمه واحدة ما تكفيهم والله. يبي لهم كتاب كامل. شكل يراد لكم كتاب، يراد لكم كتاب من الخليج يحجون عن وضعكم. وهم اهل الكتب بعد. هلا وديتك هلا، هلا بيك هلا، هلا وجيتك هلا، هلا هلا بيك هلا، هلا وجيتك هلا عمي. على عز والله، اقول الرجال هذا كفو وعز. حاضرين حاضرين، عراقي بن عراقي والله بن عراقي، واحنا شكو واحد يجي وشكو ضيف كله نخليه على الراس. كلام والله ماشي لعيوننا نخليه على راسنا، واحنا حاضرين وان شاء الله اهل البصرة اهلها والعراق كله اهلها، من الشمال للجنوب كلها ناس عزوبيه وبدون كلام والله شاهد كلهم ناس معدلين، واحنا حاضرين شكو واحد يجي ضيف.